والناس اللي ردتهم نسوا من سنين اسمك والمحطة وخلوا دموعك نهر. لا بدي يردون باكر، سوي نفسك ما شفتهم، بالك يحسون انت تذكرتهم. اثقل شوية يا قلبي، مرة خليهم محطة وانت سافر، انت والدخان وصبرك والمطر. ادري بيك تريد تبكي، ابكي وحدك انا ساكت، بس حلفك يا قلب يا كبير لا ينخطف لونك لو شفتهم. سلم بسرعة، ولو ان جدوك تعرف واحد يقص التذاكر قلهم الشباك قص لكم شهر. وصبري ماعون كلت منه ورويت وبالي مرتاح، الشبع شبع العقل مو شبع البطون، ومن دمع خفت ليسولف الحال وشلت الدمع من بير العيون. ببطر غنيت وارقص وانا بالموت رقص الطير بيدي اللي يذبحون، لان عندي امل والغايب يعود واتنطر فرج من صاحب الكون. على ساعة ويفر الوقت دولاب العالي يصير راسه ويصعد الدور. إذا أنت لم تعشق ولم تدري ما الهوى جانا، فكن حجرا من يابس الصخر جلمدا جانا. كل ما أرجوه من السادة المشيعين السائرين بي إلى مقبرة السلام قريبا من قبر أبي أن يرسموا في شاهدتي نايا يصدح وقنينة خمر تضيء لي الطريق، وأن يغادروا قبري قبل أن يبدأ الملقنون، فلا وقت لدي في الليلة الأولى. سأزور الشهداء القديسين وأراهم يفركون راحاتهم ندما، فقد قتلوا من أجل أن يتربع شعيط على صدورنا. ذاك انت، هذاك انت قمر طيفك، واشوف امالي لو شفته. كبرنا وكبرت الدنيا بهوانا وكل حلو عرفته. والله ما اعتقد، لا ما اعتقد بعد نحبه. شلون بعد نحبه؟ لا ترجعي لي، ما اقبلك، انا اسف، شفته بروحتك مو مال ما يخالف، انا بروحتك يا ساده ما خليت واحد ما رحت له، ووجهي ظل تالف وكلش منعزل منطوي، وكم يوم مباوع بالمراية وكل شيء ما شايف. الله نرجع، لكن تمرين بالمريت بي سنتين انساك واحط راسي وافس خايف. شلون نرجع؟ ما ناسيك، بس والله الظروف هواي، واحس باثنين هن مشتاق ومقصر. انا لو عايفك ما كان افز بالليل واشبك صورتك واثنين نجمر. انا باصعب ظرف مريت وانت تقل متغير، شلون انساك؟ احبك من الابهر واعبد السواك. ومن درت وجهك وامانك شح علي، خوفة الكاتل خفت حتى من ايدي، وما تفض اغنية تدفعني وجل بابك ركض، وانزويت واذب يم العتبة حسرة. اخ يا تشايتي ساك كسرة. ما الذي يميز كاظم السماعيل القاطع رحمه الله؟ الكثير تميزه الصورة الشعرية، يميزه السهل الممتنع. الآن إذا للمشاهد الكريم ولجنابك، نعم، إذا أقول لك أكو علاقة ربط بين جرح القلب ورجل الراعي، قدم الراعي، ماكو ربط. نعم. لكن من يجي يربطها، هذا أنا أعتبرها فوق الفلسفة. يعني يقول قلوب ما صحت، قلوب ما صحت من ذيك الجروح تبقى مفطرة رجلين الرعيان. ما ممكن تلقى راعي رجله ما مفطرة. طيب. يوصف الحرب العراقية الإيرانية والحرب اللي تلتها والحصار بثلاث مفردات. يقول قلنا خسرنا أول خسارة وقلنا تتعوض، وخسرنا الثانية وقلنا العتب على الحظ، ما ظلت ولا حجة، ايش بعد يا قلبي نترجى. هاي الثالثة وبها السكوت افرض. اكو حادثه ثانية او موقف ثاني، من قال لي كاظم اسماعيل قاطع، قال لي انت ايش رايح لك؟ وكتبت كون نشوف قمت كل من ابوسه بخده بشفاف الحزن ما خلى بس ما تعيش، كل من قمت ابوسه بخده اطبعه. والله رجعت للبيت، احنا بيوتنا بالمدينة تعرف، بيوت صغيرة يعني. فدخلت لقيت امي هو حمام بعد تغسل المواعين كذا، قلت بس اغسل، طلعت كملت غسل المواعين من كثر ما فرحان. يعني انا عندي كاظم اسماعيل قاطع، عندي ابعد من الشمس، انا متاثر ببيت القاطع، بيت شعر خلاني الغى هواي قصايد وابدي من جديد. هاي الحكي بال 94 لو بال 95، بعد ما قريت له يا من مقدر علي غيرك فصاله صعب كبد وبخيط وشك، للي خذوا غيبتك مجبوره فض الخلق وتشاتل ويا الحكي والخيل دعست علي سحقت طلوع سحق هذا البيت صنع من الشاعر.